إحدى التقاليد المغربية التي اكتسحت الأعراس الجزائرية في السنوات الأخيرة، ففرقة النقافات أصبحت مطلب كثير من العائلات الباحثة عن الفخامة والبهرجة في أعراسها. العمارية تقليد مغربي اللي يديروها من بكري واللي يسموهم هما النقافات في المغرب، و dernièrement دخلت للجزائر واللي ولات بزاف demandée ما شاء الله. ولاو العرايس كامل يدومونديوها. كيما راكم تشوفوا، كل عرس تزيد الفخامة تاع العرس وتزيد بزاف في l'ambiance اللي ولات demandée، و déjà la mariée تحس روحها une reine فوق العماريه. الايامات اللي دخلت فيها كانوا يدومونديوها غير الناس طبقه فخامه، اللي كيما نقولوا حنايا مرفين، mais دوكا non، ولات demandée، ولات كل عروسه دير possible تاعها باش دير العماريه، parce que تزيد لها النص في العرس، تزيد لها l'ambiance. فريق رجالي وآخر نسوي حسب الطلب. البنية القوية لأعضاء الفريق شرط أساسي، لكن ماذا عن الأسعار؟ كيما ال groupe تاعي خيرتو كامل كيما راهم forts de taille، اللي يقدروا يرفدوا la mariée، soit la mariée ولا المطهر ولا. ال groupe homme فيه 5 personnes، 5 hommes، فيه قرقابو تانيت. Par rapport les femmes، فيه 4 femmes، فيه زوج بنات واحد اخرين تاع جديب، وفيه 4 femmes، alors 6 personnes. Les prix تاع pour femme نحسبوها 30000 jusqu'à 35000. Les groupes hommes بالقرقابو نحسبوها من 35000 حتى ل 40000. أسعار ورغم ارتفاعها لكنها لم تثني العائلات عن التمسك بالعمارية والأجواء التي تصنعها. شفتها في واحد العرس، عجبتني العمارية هذيك، عجبتني، كنا نديروها لبنتنا نفرحوها، جبناها لها وهي راها ثاني فرحانة بها. ما عندي ما نقول، والله غنجيبوها ثاني، مازالوا لنا أربعة عراس، إن شاء الله كاع نجيبوها لها. هكذا تفضل كثير من العرائس أن تحملن فوق الأكتاف في ليلة العمر وسط أجواء احتفالية لا يصنعها سوى فريق النقافات.